ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعين قناة بالحاج ايكونوميست. تنتمنى من الله أنكم تكونوا على خير وبخير إن شاء الله. وما زلنا في سلسلة شروحات الضريبة على الشركات أو ما يعرف بالياس لامبو سور سوسيتي. الفيديو ديال اليوم هو الفيديو رقم 2. دائما الانترودكسيون اللي غادي نشوفوا فيها إن شاء الله لو شون دابليكاسيون ديال الياس، يعني شنو هما الأشخاص الخاضعين ولا شنو هو داك المجال اللي تيتطبق فيه الياس. قبل ما نشوفوا الفيديو اليوم اللي هو فيديو رقم 2 نديروا واحد مراجعة سريعة للفيديو الماضي، فيديو رقم 1 اللي كان ديما تا هو انترودكسيون. في الفيديو الماضي شفنا التعريف ديال الياس، شفنا ليستوريك ديالو، يعني التاريخ والمراحل اللي دازت منها هاد الضريبة. شفنا عاوتاني كذلك لاسيت ولا لا باز امبوزابل، وقلنا بأن هي الريزولتا فيسكال نيت. وشفنا عاوتاني لو برانسيب دو لا تيريتورياليتي ديال لامبو، قلنا بأنه هو داك لو شون جيوغرافيك، هو هذاك المجال اللي تيتطبق فيه، المجال الجغرافي اللي تيتطبق فيه الياس. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو شون دابليكاسيون ديال الياس. نبداو على بركة الله ان شاء الله. بسم الله. بروميير بارتي انترودكسيون ديما لو شون دابليكاسيون ديال الياس. يعني فاش نقول لو شون دابليكاسيون ديال الياس يعني شنو هو داك المجال اللي تنطبق فيه الياس، يعني شنو هما الاشخاص اللي يكونوا خاضعين للياس. فأولا تلقاو لي بيرسون امبوزابل، تلقاو الأشخاص الخاضعين لهاد الضريبة. فاش تنقول بيرسون راه خصكم تفرقوا ما بين بيرسون فيزيك و بيرسون مورال. بيرسون فيزيك مثلا هما الأشخاص الذاتيين بحال خالد، محمد، حسن إلى آخره. و لي بيرسون مورال راه هما الشركات. علاش سميناهم بيرسون؟ لحقاش عندهم حتى هما عندهم واحد ليدونتيتي، عندهم واحد التعريف، عندهم اسم وعندهم عنوان، عندهم كذلك une date de naissance هي la date de création. و le plus important الأهم حاجة من هادشي كامل هو أنهم عندهم دي droits et des obligations. يعني تتمتع هاد لي بيرسون مورال، هاد الشركة تتمتع بحقوق، كما أن المفروض عليه واحد المجموعة ديال الواجبات اللي خصها تحترمها. وبارمي هاد الواجبات هادي أن خصها تحترم هاد الياس، تحترم التيفيا، تحترم بزاف ديال الأمور اللي هي بيان سور قانونية. هذاك باش سميناها بيرسون مورال. دابا نشوفو شنو هما البيرسون امبوزابل. تلقاو لي بيرسون اللي هما اوبليغاتوارمون باسيبل للياس، تلقاو زعما الاشخاص المعنويين اللي هما مفروض عليهم يكونوا خاضعين للياس، يعني الضريبة على الشركات. وتلقاو عاوتاني لي بيرسون مورال، يعني الاشخاص المعنويين اللي هما كذلك امبوزابل على لامبو سور سوسيتي، ولكن سور اوبسيون ايريفوكابل. يعني تلقاو الاشخاص المعنويين اللي هما خاضعين للضريبة على الشركة ولكن باختيار، يعني هما اختاروا هاد لامبوزيسيون الياس، ولكن هاد الاختيار هاد لوبسيون هادي تتكون لا رجعة فيها. يعني ماشي هاد العام هذا تقول الدولة، تقول لادمينستراسيون فيسكال راني بغيت نخضع للياس، والعام الآخر تقول راني بغيت نخضع للياس، عاوتاني العام اللي موراه الآخر تقول لهم لياس اكسيتيرا. نو، راه مكاينش هاد لو جو هذا. راه إما تختار الشركة، إما تختار الياس ولا تختار لياس اون فوا بوغ توت. يعني هذا سيت اوبسيون لا رجعة فيها. لي بيرسون اكسكلو دو شون دابليكاسيون ديال الياس، يعني شنو هما الاشخاص المعنويين اللي هما خارج المجال ديال التدخل ولا المجال ديال التطبيق ديال الياس. دوزيام بوان ان شاء الله غادي نشوفوها. في لو تروازيام بوان ان شاء الله غادي نشوفو لي بيرسون اكزونيري دو لامبو سور لا سوسيتي. يعني غادي نشوفو شنو هما دوك الاشخاص المعنويين اللي هما معفيين من الضريبة على الشركات، يعني معفيين من الياس. نبداو على بركة الله. شنو هما لي بيرسون امبوزابل؟ في لي بيرسون امبوزابل تلقاو لي بيرسون اوبليغاتوارمون باسيبل دو لامبو سور سوسيتي سولون لارتيكل 2 من المدونة العامة ديال الضرائب ديال 2021. يعني تلقاو الأشخاص المعنويين اللي هما مفروض عليهم ولا واجب عليهم أنهم يكونوا خاضعين للياس، وهادشي راه سولون لارتيكل 2 من المدونة العامة ديال الضرائب ديال 2021. تلقاو لي سوسيتي كيل كو سوا لوغ فورم اي لوغ اوبجي، يعني تلقاو جميع الشركات كيما بغا يكون النوع ديالها ولا الهدف من الإنشاء ديالها. تلقاو لي زيتابيسمون بوبليك ا كاركتير لوكراتيف، تلقاو يعني المؤسسات العمومية اللي الهدف من الإنشاء ديالها هو الربح. وفاش نقولوا مؤسسات عمومية الهدف ديال الإنشاء ديالها الربح، مثال بحال لي زوفيس يعني المكاتب، بحال دابا المكتب الوطني للسكك الحديدية، بحال المكتب الوطني للمطارات لوندا إلى آخره. تلقاو عاوتاني في المقابل ضد ديال هاد لي زوفيس ولا هاد لي زيتابيسمون بوبليك ا كاركتير لوكراتيف، يعني مؤسسات عمومية ذات الطابع اللي عندها الهدف من الإنشاء ديالها الربح. تلقاو في المقابل يعني الضد ديالهم تلقاو الإدارات العمومية، هذه الهدف ديالها ماشي الهدف من الإنشاء ديالها ماشي هو الربح، هو تقديم واحد الخدمات مجانية لعموم الناس. إن شاء الله غادي نشوفو هادشي بديتاي أكثر. Et les autres personnes morales qui se livrent à une exploitation à des opérations à caractère lucratif، يعني هادوك الأشخاص المعنويين الآخرين اللي تيديروا واحد لي زوبيراسيون اللي عند الهدف منهم هو الربح، بحال مثلا لي كوبيراتيف لي زاسوسياسيون اكسيتيرا. غادي نشوفو هادشي بلو ديتاي إن شاء الله.
تلقى عاوتاني لي سوسيتي أغريكول كي réalisent un chiffre d'affaires annuel supérieur ولا égal à 5 مليون ديال الدرهم، يعني تلقاو هادوك الشركات الفلاحية اللي تدير واحد الرقم ديال المبيعات، يعني un chiffre d'affaires اللي هو bien sûr annuel تيكون سنوي hors taxe أكبر من أو يساوي 5 المليون ديال الدرهم، يعني فتتكون هاد الشركة فلاحية ودات واحد الرقم ديال المبيعات، تنشوف هاد الرقم المبيعات راه تلقاوه في كلاس 7. يعني في لي فون تنشوف هاد الكلاس تنشوف هاد الشيفر دافير السنوي كبر من أو يساوي 5 المليون، راه هاد لا سوسيتي هادي راها بيرسون امبوزابل و اوبليغاتوارمون باسيبل دو لامبو، يعني راه مفروض عليها تكون خاضعة لهاد الضريبة على الشركات. ولكن باغ كونطخ إلا كانت عاوتاني هاد الشيفر دافير انيوال انفيريور قل من 5 المليون ديال الدرهم، راه ديك الساعة تتكون عاوتاني اكزونيري. مزيان إن شاء الله نشوفو هاد اللوكا هادا. دابا نشوفو شنو هما لي بيرسون امبوزابل. تلقاو في تلقاو لي سوسيتي. فاش نقول لي سوسيتي تنلقاو لي سوسيتي ديال لي كابيتو، لي سوسيتي ديال لي كابيتو بحال لي سوسيتي انونيم اس ا، تلقاو سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي صار يعني شركة ذات المسؤولية المحدودة، تلقاو سوسيتي اون كوموديت باغ اكسيون شركة توصية بالأسهم، وسوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي راه هي تنلقاو حتى سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي ا لا سوسي اونيك. علاش؟ لحقاش في التعريف ديال الشركة ديال لا سوسيتي تلقاو تنقول بأن سي ان كونطرا اونتر دو بيرسون او بلوس ميتون اون كومان إلى آخره، يعني هذا هو التعريف ديال الشركة، يعني دو بيرسون او بلوس. ولكن راه في لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي وتيكون فيها تقدر تكون غير افيك ان اسوسي، يعني هي صار لا سوسي اونيك، يعني تقدروا نلقاو غير اسوسي واحد ديال شركة ا ريسبونسابيلتي ليميتي. يعني بور لو مومون زعما كاينه بغيت نقول لكم بانكم ماشي لو بلوز امبورطون انك تعرف شنو هي سوسيتي انونيم، شنو هي سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي، ماشي بالضروره تعرف لي ديفينيسيون ديالها، شنو هو لو مينيموم ديال لي ساسوسيي، لو مينيموم ديال الكابيتال اكسيتيرا. لو بلوز امبورطون في هذا الموديل هذا ولا في هذا لا فيديو هذه هي انك تعرف فين تكلاسيكو لا سوسيتي. فاش نقول لك سوسيتي انونيم خصك تعرف بان بيرسون اوبليغاتوارمون امبوزابل الياس، هذا هو البلوز امبورطون. لحقاش الاستاذ ولا الفورماتور فاش يعطيك ليكزامان راه ضروري تعطيك لا فورم جوريديك في الاخر ديال الاسم ديال الشركه، تقول مثلا لا سوسيتي بي تيجي حتى حدا في الجنب تيدير اس ا ولا تيدير صار ولا تيدير اس سي ا. يعني لو بلوز امبورطون خصك تكون عارف غير هاد لي زابريفياسيون، لو مينيموم عارف غير لي زابريفياسيون بور لو مون. Lorsque l'un ou plusieurs associés sont des personnes morales، يعني فاش نلقاو واحد لاسوسي ولا بلوزيور اسوسي بيرسون مورال يعني اشخاص معنويين ودايرين سوسيتي اون كوليكتيف، هاد لا سوسيتي هادي راه تتكون بيرسون امبوزابل. فتلقى عاوتاني سوسيتي اون كومونديت سامبل، شركة توصية بسيطة فاش تكون هاد السوسيتي اون كومونديت سامبل فيها واحد لاسوسي واحد مورال ولا بلوزيور اسوسي مورال بيرسون مورال يعني اشخاص معنويين، راه خاضعة اوبليغاتوارمون باسيبل دو لامبو obligatoirement passible de l'IS. نشوفوا واحد la nota bene هي lorsque l'un ou plusieurs associés de ces deux types de sociétés sont des personnes physiques, il devient hors champ de l'IS mais il garde le droit de choisir l'imposition à l'IS. يعني تنشوفوا فاش نلقاو هاد جوج ديال لي سوسيتي اللي ذكرنا دابا، هادي قلنا بأنه فاش يكونوا plusieurs associés des personnes morales يعني اشخاص معنويين. دابا فاش يكونوا هاد الاشخاص هادو ذاتيين ودايرين هاد لي دو سوسيتي، ديك الساعه الا كانوا اشخاص ذاتيين راه تيوليو اور شون دابليكاسيون ديال الياس، يعني تيختاروا واحد لامبوزيسيون واحد اخر مثلا ليال، ولكن تيبقى ديما عندهم داك لو شوا اما يختاروا ما بين ليال ولا لياس. الا هما اختاروا لامبوزيسيون الياس راه تيوليو ديك الساعه واخا بيرسون فيزيك تيوليو امبوزابل الياس، اختاروا لامبوزيسيون ليال تيوليو اور شون دابليكاسيون ديال الياس، ديك الساعه تيوليو خاضعين ليال. ولكن راه كي نوطيت هنايا مي il garde tout le droit de choisir l'imposition alias، يعني واخا هما بيرسون فيزيك اشخاص ذاتيين ودار هاد جوج انواع ديال الشركات تيبقى عندهم داك لو شوا، ولكن شوا ايريفوكابل يعني لا رجعة فيه، يختاروا اما الياس ولا ليال. تنشوف واحد لا فورم اخرى واحده اخرى ديال لي بيرسون اوبليغاتوارمون باسيبل دو لامبو سور لا سوسيتي سولو لارتيكل توجور 2 دو كود جينيرال دي زامبو. تلقاو لي زيتابليسمون بوبليك يعني المؤسسات العموميه، وهاد المؤسسات العموميه هاد المؤسسات العموميه مقسومه على جوج. كاين المؤسسات العموميه اللي عندها الهدف من الانشاء ديالها هو البيت لوكراتيف، يعني عندها واحد الهدف الربح، الهدف من الانشاء ديالها هو الربح. وكاين المؤسسات العموميه اللي الهدف من الانشاء ديالها ماشي هو الربح، يعني بيت نو لوكراتيف. بالنسبه للمؤسسات العموميه اللي الهدف من الانشاء ديالها هو الربح تتكون عندها واحد الاستقلاليه ماليه واستقلال اداري. فين تيديروا هاد ليستابليسمون بوبليك تيكون تيديروا اما واحد لاكتيفيتي كوميرسيال واحد الانشطه اللي هي تجاريه، تيكون تيديروا اما انشطه صناعيه ولا تيقدموا واحد المجموعه ديال الخدمات. وهاد لي تروا اكتيفيتي بيان سور راه تيكونوا تيجينيريو تيدخلوا واحد المجموعه ديال الاموال على داكشي باش عندهم هاد لو بيت لوكراتيف على هادشي باش هما اوبليغاتوارمون باسيبل دو لامبو سور لو سوسيتي بحال لي زوفيس كي قلنا قبيلات.
بالنسبة فاش تكون هاد المؤسسة العمومية عندها واحد لو but non lucratif، يعني عندها واحد الهدف اللي هو غير الهدف من الإنشاء ديالها ماشي هو الربح. هاد النوع ديال هاد المؤسسات العمومية تيكون عندها واحد الطابع ولا واحد الصبغة اللي هي فقط administrative إدارية فقط، يعني تتجيري غير داكشي ما هو إداري. وشنو الهدف من الإنشاء ديالها؟ بيان سور الهدف الأسمى هو أنه هي تتقدم واحد المجموعة ديال الخدمات اللي هي بيان سور gratuit au public، يعني fournir un service au public بحال مثلا الصحة، بحال التعليم إلى آخره. نشوفوا دابا لي كوبيراتيف حتى هما دي بيرسون امبوزابل، يعني دي بيرسون اوبليغاتوارمون باسيف دو لامبو سور سوسيتي، ولكن ا دي كونديسيون. شنو قلنا بان لي كوبيراتيف شنو هما؟ لي كوبيراتيف هما دوك التعاونيات، هو واحد الجروب موديري ديال البيرسون تيقدروا يكونوا اما فيزيك ولا مورال. يعني في هاد المؤسسه في هاد التعاونيات يقدروا يأسسوا اما اشخاص ذاتيين ولا كيقدروا يأسسوهم اشخاص معنويين. شنو الهدف من الانشاء ديالهم ولا من التاسيس ديالهم؟ هو ساتيسفير لي بيزوان دو لوغ مونبر، يعني الهدف من التاسيس ديالهم هو انهم يلبيو هذوك الحاجيات ديال الاعضاء اللي اسسوا هذا الكوبيراتيف، ولا يلبيو حاجيات ديال المنطقه اللي تاسست فيها هذا الكوبيراتيف باغ لي سيرفيس او دي بيان. بيان سور هاد لا ساتيسفاكسيون، هاد التلبيه هذه تتكون عن طريق تقديم واحد المجموعه ديال الخدمات ولا ديال المنتوجات. ولكن فوقاش فاش يكون لو الشيفر ديال لافير، يعني هذاك الرقم ديال المبيعات السنوي ديال هاد الكوبيراتيف ديال هاد التعاونيه اكبر من او يساوي 10 مليون ديال الدرهم. يعني فاش يكون الشيفر دافير ديالها اكبر من 10 مليون ديال الدرهم او يساوي 10 مليون ديال الدرهم، هذيك الساعه هاد التعاونيه تكون خاضعه مجبره انها تخضع للياس. دابا فاش يكون لو كا او كونترير، يعني فاش يكون لو شيفر دافير انويال قل من 10 مليون، ديك الساعه تكون اكزونيري. حنا غادي نشوفوها ان شاء الله في لي زيكزونيراسيون، يعني في الاعفاءات. دابا لو بلوز امبورطون هو اللي خصك تعقل عليه في لي كوبيراتيف، هي فاش يكون لو شيفر دافير انويل ديالها اكبر من او يساوي 10 مليون ديال الدرهم، راه اوبليغاتوارمون باسيف دو لامبو سور سوسيتي. وهذا لو شيفر دافير بيان سور تلقاه في كلاسات، راه تيكون بيان سور يعني في كلاسات، يعني اوتوماتيكمون اور تاكس. تلقاو عاوتاني لي زاسوسياسيون، يعني الجمعيات. حتى الجمعيات هما كذلك واحد الجروبمون ديال لي بيرسون، واحد المجموعة ديال الأشخاص تيقدروا يكونوا إما فيزيك ولا مورال اللي تيأسسوا هاد الجمعية، إما باش أنهم يلبيو الحاجيات ولا هاد لي بوزوان ديال الناس المؤسسين ديال هاد الجمعية، ولا باش أنهم يقدموا واحد المجموعة ديال الخدمات لهداك المحيط اللي هما تأسسوا فيه. وحتى الجمعيات حتى هما الجمعيات كيما شفنا في لي زيتابليسمون بوبليك، حتى الجمعيات تنقسموا إلى جوج ديال لي كاتيجوري، جوج ديال الأصناف. كاين الجمعيات اللي من الهدف ديالها ومن التأسيس ديالها هو الربح، وكاين الجمعيات اللي الهدف من التأسيس ديالها ماشي هو الربح، يعني عندها هدف واحد آخر غير الربح. نشوفوا دابا شنو هما الجمعيات اللي الهدف من التأسيس ديالها هو الربح. هاد الجمعيات اللي الهدف من التأسيس ديالها هو الربح تتكون تتبيع، تتفوند، تدير لا فونت، تدير البيع ديال واحد المنتوجات ولا تقدم واحد الخدمة مقابل واحد المبلغ مالي، يعني تقدم واحد بريستاسيون سيرفيس افيك ان بري. وبيان سور فاش يكون ان بري يعني راه كاينة اون فونت، يعني كاين واحد هاد لاكتيفيتي هادي اللي جينيراتريس دو ريفوني، يعني تدخل واحد الريفوني، يعني هذاك الريفوني اللي دوا تيتر امبوزابل، يعني خصو يكون خاضع للضريبة عند الشركات. هذاك الشيء باش تكون هذه فاش تكون الجمعية عندها بوت لوكراتيف وتتقدم واحد تتبيع واحد السيرفيس ولا واحد المنتوج مقابل واحد المال، ديك الساعة راه اوبليغاتوارمون راه مجبرة أنها تكون خاضعة لللياس. نشوفوا دابا هاد الجمعية هادي فاش تكون الهدف من التأسيس ديالها ماشي هو الربح، يعني تيكون عندها هدف واحد آخر. بحالاش؟ بحال أنها تكون تقدم واحد المجموعة ديال الأنشطة اللي عندها واحد الصبغة ولا واحد الطابع اجتماعي ولا تربوي ولا إنساني. هاد الجمعيات هادو راه كاين عدد كبير منهم تلقاهم مثلا غير في الحومة ديالك ولا في المحيط ديالك، تلقى العديد من هاد الجمعيات هادي، إما الهدف ديالها منها التأسيس ديالها هو المحافظة على البيئة ولا حماية الطفولة إلى آخره. يعني هاد الجمعيات هادو تيقدموا واحد المجموعة ديال الخدمات اللي هي بالمجان، وتيكون الهدف من الإنشاء ديالهم هو أصلا تيكون مكتوب في لي ستاتيو ولا في القانون الأساسي ديالهم بأن الهدف من التأسيس ديالهم هو أنه غادي يكونوا تيقدموا واحد الخدمة ولا واحد النشاط اللي هو اجتماعي ولا تربوي ولا إنساني. ندوزو دابا للنقطة بي. النقطة بي لي بيرسون باسيف دو لامبو سور سوسيتي سون اوبسيون ريفوكابل، لا رجعة فيه. يعني غنشوفو دابا شنو هما هادوك الأشخاص المعنويين اللي هما خاضعين لامبو سور سوسيتي، يعني خاضعين للياس، ولكن افيك شوا، يعني تيختاروا، يعني وهاد الاختيار هذا راه تيكون لا رجعة فيه، واحد الاختيار واحد لو شوا ايريفوكابل، يعني تيختاروا سوا اونتخ لياس سوا اونتخ ليار. تلقاو لي سوسيتي اون نو كوليكتيف qui ne comprend que des personnes physiques. يعني هاد الشركات هادي السوسيتي اون نو كوليكتيف فاش تيكون فيها فقط لي بيرسون فيزيك راه تيختاروا اما اونتخ لياس ولا ليار. فاش تلقاو لي سوسيتي اون كومونديت سامبل qui ne comprend que des personnes physiques كذلك حتى هما تيختاروا ما بين لياس ولا ليار. تلقاو لي سوسيتي اون بارتيسيباسيون
qui ne comprend que des personnes physiques. يعني تلقاو هاد السوسيتي دو بارتيسيباسيون اللي فيها فقط أشخاص ذاتيين. هاد ال3 كاتيجوري ديال السوسيتي اللي قلت لك اللي هانتوما لاحظتوا راه الأفراد اللي تتعاود هي ne comprend que des personnes physiques، يعني اللي فيهم فقط الأشخاص الذاتيين. يعني فاش يكونوا هاد ال3 كاتيجوري فيهم أشخاص ذاتيين راه تيختاروا أونتخ الياس ولا ليير. لهاداك الشيء باش قلنا بأنهم راه سوغ أوبسيون. يعني إلا اختاروا الياس راه تيولوا بيرسون امبوزابل، إلا ما اختاروش الياس راه تيولوا ديك الساعة أور شون دو لابليكاسيون ديال الياس، ديك الساعة تيدخلوا لليير. توجور في لي بيرسون دابا نشوفو رقم 2 لي بيرسون اكسكلو دو شون دو لابليكاسيون ديال الياس. غادي نشوفو يعني شنو هما الأشخاص اللي هما خارج المجال ديال التدخل ولا المجال ديال التطبيق ديال الياس. تلقاو لي سوسيتي اون كوليكتيف اي لي سوسيتي اون كومونيتي سامبل اي سوسيتي اون بارتيسيباسيون. هما هاد لي 3 ديال لي سوسيتي اللي عاد دابا سيتيناهم اللي قلنا بأنهم تيكون فيهم لي بيرسون فيزيك الأشخاص المعنويين وتيختاروا لامبوزيسيون. ولكن في هاد لوكا هادي تيكونوا اختاروا لامبوزيسيون اليير. يعني بويسك أنهم اختاروا لامبوزيسيون اليير يعني راه ولاو ديك الساعة راه دي بيرسون مورال اكسكلو دو شون دو لابليكاسيون، يعني خارج النطاق النطاق ديال خارج هذاك المجال اللي غادي نطبقوا عليه الياس. تلقاو عاوتاني سوسيتي دو في كي نو كومبخون كي دي بيرسون فيزيك. ديك الساعة تختار ليير وديك الساعة تكون عندها واحد الغوفوني بروفيسيونيل تولي ديك الساعة خاضعة لليير يعني أور شون دو لابليكاسيون ديال الياس. تلقاو لي سوسيتي ايموبيليير ترونسبارون، هذا واحد النوع عاوتاني ديال الشركات اللي بيان سور باش تكون انها ترونسبارونت ولا ايموبيليير ترونسبارونت خاصها تحترم واحد جوج ديال لي كونديسيون. ما ندخلش بزاف في هاد لي ديتاي، مازال ان شاء الله غادي ندير واحد الفيديوهات ان شاء الله اللي غادي نقدم فيهم كاع لي فورم جوريديك ديال لي سوسيتي وغادي نشوفوهم بلو ديتاي ان شاء الله. بور لو مومون عقل غير بان فاش تسمع سوسيتي ايموبيليير ترونسبارونت عرف بان راه بيرسون اكسكلو دو شون دو لابليكاسيون ديال الياس. هذا هو بلوز امبورطون ان شاء الله من دابا. Les groupements d'intérêt économique, le résultat est imposé au niveau de ces membres. يعني شنو هو le groupement d'intérêt économique؟ هو مجموعة المصالح الاقتصادية. هذا الgroupement d'intérêt économique مثلا نخدموا به بزاف في لي زيكزارسيس وفي لي زيكزامان. هو واحد مثلا تلقى 3 ديال الشركات، نعطيكم مثال 4 ديال الشركات مثلا 4 ديال الشركات اللي عندهم واحد البوزوان كومان، عندهم واحد الحاجية اللي هي مرتبطة بهم 4 مثلا هي مثلا لو ترونسبور. هاد 4 الشركات عندهم هاد البوزوان ديال لو ترونسبور، سوا ترونسبور سو اتشا سوا ترونسبور سو فونت. يعني تيتجمعوا 4 بهم تيأسسوا واحد لو غروبمون دانتيغي ايكونوميك كل واحد بلا بار ديالو في الكابيتال. دابا فاش تشارك كل شركة في هذاك الجروب دانتيغي ايكونوميك بواحد لابار في الكابيتال، يعني كذلك هذيك لي ريزولتا فاش تخرج عاوتاني إلا كانت بينيفيس ولا كيكو سوا بينيفيس ولا بوزيتيف راه كل شركة على حساب لابار ديالها على حساب لو بورسونتاج في لابار ديالها في الكابيتال تاخذ هذاك لو ريزولتا سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف. إلا كانت بوزيتيف يعني سي ان برودوي تاخذ لابار ديالها في الريزولتا بوزيتيف تدخل في لي كلاس تدخل في الكلاس 7 إما برودوي فينونسي ولا اوتر برودوي ولا في البرودوي نو كورون. ولا كانت عاوتاني شارج إلا كانت شارج يعني هاد الجروبمون دانتيغي ايكونوميك خرج دار واحد الريزولتا كونطابل هي نيجاتيف راه عاوتاني كذلك كل شركة على حساب لابار ديالها على حساب البورسونتاج ديالها في الكابيتال تاخذ واحد النصيب من هذاك لا شارج. هذيك لا شارج اللي تتكون هذيك لا بيرت اللي تتكون اون شارج بيان سور اما فينونسيير ولا شارج نو كورون. علاش قلت لكم برودوي ولا شارج؟ لحقاش هذا الجروبمون دانتيغي ايكونوميك كما انه تيقدم خدمات لهاد الشركات المؤسسة راه يقدر يقدم خدمات للشركات وحدة أخرى. هذيك تلقى إما برودوي ولا شارج. الريزولتا في التالي تلقى إما بيرت ولا بينيفيس. شوفوا دابا لي بيرسون اكزونيري دو لامبو سور لي سوسيتي، يعني شوفوا دابا الأشخاص المعنويين اللي هما معفيين من الضريبة على الشركات. تلقاو الأشخاص اللي هما معفيين توتالمون 100% تلقاوهم معفيين 100%. ولكن هاد الإعفاء هذا تيكون دائم بيرمانون سولون لارتيكل بيان سور 6 دو كود جينيرال دي زامبو 2021. يعني تلقاو دوك الأشخاص المعنويين اللي هما معفيين من الضريبة على الشركات 100% بوغ توجور. يعني من نهار التأسيس تبقى هاد المؤسسة ولا هاد المنظمة هادي إلى آخره معفية من الضريبة على الشركات بوغ توجور. شنو نشوفو دابا شنو هما هاد لي فورم جوريديك؟ تلقاو لي زاسوسياسيون يعني الجمعيات إما تكون اجتماعية ولا رياضية et les organismes sans but lucratif. يعني أي جمعية ولا أي أورغانيزم عنده الهدف من الإنشاء ديالو ماشي هو الربح راه تيكون اكزونيري توتالمون يعني متيخلصش الضريبة 100% متيخلصش لامبو سور سوسيتي. عاوتاني لي كوبيراتيف يعني هادوك التعاونيات leur activité est limitée à la collecte de matières premières auprès des adhérents et leur commercialisation ou leur commercialisation. يعني هادوك يا الله لي كوبيراتيف هما دوك التعاونيات
يعني تلقاو دوك التعاونيات اللي تيقوموا بواحد النشاط اللي هو فقط ليميتي لفاش، يعني محدود فاش، محدود في الجمع ديال لا ماتيير بروميير. يعني مثلا الحليب، مثلا الجمعيه ديال الحليب ليميتي فقط أنا في لا كوليكت ديال هاد لو لي، يعني ما تديرلو حتى شي حاجه اخرى، ما دير لا ترانسفورماسيون لا والو، يعني تقبطو هكاك اون ماتيير بروميير من لي زاديرون ديالها، من الخريطين ديالها، وتتبيعو هكاك اون ماتيير بروميير تيل كيل، وتدير لا كوميرسياليزاسيون ديالها. ولا لوغسك هادو الشيفر دافير انيوال ديالها سوبيريور ولا انفيريور، يعني قل من 10 مليون ديال الدرهم. يعني هاد التعاوني فاش تيكون لو شيفر دافير انيوال ديالها، يعني رقم ديال المبيعات ديالها السنوي قل من 10 المليون، راه تتكون بيان سور اكزونيري، معفيه من الضريبه على الشركات 100%، وتتكون هاد الاعفاء اللي هو بور توجور. ولكن ما خصش لو شيفر دافير يفوت 10 مليون ديال الدرهم، لحقاش الا فات 10 مليون ديال الدرهم ديك الساعه راه غادي تولي امبوزابل. دابا لي سوسيتي اغريكول كيغياز ان شيفر دافير انفيريور 5 مليون ديال الدرهم، يعني هادوك الشركات الفلاحيه اللي تدير واحد الرقم ديال المبيعات السنوي اللي هو اوغ تاكس بيان سور قل من 5 ديال المليون ديال الدرهم، حتى هي راه تتكون معفيه من الضريبه على الشركات 100%. تنلقاو لي سوسيتي كي سوليف اليفاج دوبيطال، يعني دوك الشركات اللي تتقوم بالتربيه، دير التربيه ديال المواشي. تلقاو لا ليغ ناسيونال دو لا لوت كونتر لي مالادي كارديوفاسكولير، يعني هذيك الرابطه الوطنيه لمكافحه امراض القلب والشرايين. هاد لي فورم، هاد لي زورغانيزم اللي قلت لكم، وهاد لي فورم جوريديك اللي عطيتكم، راه ماشي هما اللي كاينين، راه كاينين بزاف، راه كاينين اكثر من 15 ولا 20 تقريبا، ما عرفتش شحال النومبر ديالهم، اللي غادي تلقاوهم في لو كود جينيرال دي زامبو ديال 2021 في الارتيكل 6. حاولوا تقراوهم باش تاخذوا عليهم فكره، راه كاينين بزاف، حاولوا تطلعوا عليهم. وهذه هي المناسبه، راه خصكم تيليشارجيو هاد لو كود جينيرال دي زامبو ديال 2021، حقاش راه ما يمكنكمش تقراو هاد لا ماتيير هادي وانتم ما مطلعينش على هاد لو كود جينيرال دي زامبو، لحقاش هذا هو لو كود، هذه هي المدونه، هذه هي المدونه اللي توريك الطريق اللي غادي تتبع، والطريق اللي غادي يتبع كل فورماتور ولا كل بروفيسور باش انه يقري هاد الماده هادي. يعني ضروري هاد الكود، واخا هو راه شويه غادي يجيك في الاول صعيب في القراءه ديالو، يعني حاول اليوم بعد يوم، اليوم غدا بعد غدا الى اخره، حاول طالع عليه، حاول تقرا جوج ثلاثه اربعه ديال الصفحات، اربعه ديال الورقات، المهم غير طالع عليه، غير قرا، واخا ما تعرفش واخا ما تفهمش غير قرا، ليسونسيال انك تقرا باش تفاميلياريزا معاه. واحد لو مومون ان شاء الله تلقى صافي تلقى راسك ضبطتيه. دابا نشوفوا لي بيرسون توجور اكزونيري دو لامبو سور سوسيتي، يعني الاشخاص اللي هما معفيين من الضريبه. دابا غادي نشوفوا الاشخاص اللي هما معفيين فقط بوندون لي 5 بروميير اكزرسيس سويفي دو لامبوزيسيون بيرمانونت اوتو ريدوي. يعني حنا نشوفوا دابا شنو هما هذوك الاشخاص اللي معفيين من الضريبه على الشركات فقط في 5 سنوات الاولى، يعني في 5 اكزرسيس الاولين، ولكن من بعد راه تيوليو خاضعين للضريبه على الشركات، ولكن افيك بيرمانون، افيك واحد لو طو لي ريدوي، واحد لو طو اللي هو ناقص، ماشي بحال لي كاتيجوري اللي كنا شفنا بحال السوسيتي دو كابيتو الى اخره. تلقاو لي زونتربريز اوتوليير، يعني الشركات الفندقيه. تلقاو لي سوسيتي دو جيستيون دو ريزيدونس ايموبيليير دو بروموسيون توريستيك، يعني دوك الشركات اللي تدير التسيير ديال لي ريزيدونس ايموبيليير دو بروموسيون توريستيك، بحال الريال تدير لي ريال، تدير لا جيستيون ديال لي ريال اكسيتيرا، هذيك لي ميزون دوت. تلقاو لي زيتابليسمون دانيماسيون توريستيك، يعني دوك المؤسسات ولا دوك الشركات اللي تدير التنشيط السياحي. بيان سور فين تدير التنشيط السياحي راه تديرو سوا في هاد لي زونتربريز اوتوليير ولا في هاد لي سوسيتي ولا عند هاد لي سوسيتي دو جيستيون دو ريزيدونس ايموبيليير دو بروموسيون توريستيك. تلقاو لي سوسيتي دو سيرفيس ايون ستاتيو كازابلانكا فينونس سيتي، يعني تلقاو دوك الشركات اللي عندهم هاد لو ستاتيو، اللي عندهم اللي عاطي لهم هاد لو ستاتيو ديال كازابلانكا فينونس سيتي، يعني القطب المالي ديال كازابلانكا. وبيان سور باش انك واحد الشركه يولي عندها هاد لو ستاتيو ديال كازابلانكا فينونس سيتي، خاصها تحترم واحد المجموعه ديال المعايير، واحد المجموعه ديال الشروط. تلقاو دابا لي سوسيتي سبورتيف ريلاتيف على ليدوكاسيون فيزيك اي او سبور، يعني دوك تلقاو الشركات ولا المؤسسات الرياضيه اللي تدير التربيه البدنيه ولا الرياضات. تلقاو لي زونتربريز كي اكزيرس لوغ اكتيفيتي دون لي زون داكسيليراسيون اندستريال، يعني الشركات اللي تتمارس النشاط ديالها في هذوك المناطق الصناعيه. تلقاو عاوتاني لاجونس سبيسيال طونجي ميديتيراني، يعني الوكاله الوكاله ديال المتخصصه بلا جيستيون ديال طونجي ميديتيراني، يعني المكلفة بلو بور ميناء طنجة المتوسط، ainsi que les sociétés intervenant dans la réalisation, l'aménagement, l'exploitation et l'entretien de projets de la zone. يعني تلقاو حتى دوك الشركات اللي في وسط هذيك، اللي في وسط هاد لا زون هادي ديال طونجيميد، اللي تدير لا رياليزاسيون ديال هاد لو بور، ولا تدير لاميناجمون ديالو، ولا تدير ليكسبلوطاسيون
ولا حتى الصيانة ديالو، يعني حتى هُما يعني هاد لي فورم جوريديك ديال هاد لي سوسيتي اللي قلت لكم راهم كاملين إكزونيري معفيين من الضريبة الشركات pour les 5 premiers exercices، ولكن من بعد غتوليو خاضعين لواحد غيوليو خاضعين للضريبة على الشركات، ولكن avec un taux اللي هو غير. غنشوفو دابا لي بيرسون مورال يعني أشخاص معنويين اللي عندهم واحد لامبوزيسيون بيرمانونت أو تيغويدوي، يعني عندهم واحد خاضعين لهاد الضريبة على الشركات بوغ توجور يعني بيرمانون، ولكن افيك أو طو ريدوي يعني خاضعين ولكن لو طو ريدوي، ممكن هما ماشي إكزونيري ني بوغ 5 ans ني بوغ 10 ans، يعني من ليكزارسيس الأول راه عندهم امبوزيسيون بيرمانونت أو طو ريدوي، يعني من ليكزارسيس الأول تتكون خاضعة لواحد لو طو خاضعة لواحد الياس افيك ان طو اللي هو ريدوي. تلقاو لي زونتربريز مينيير اكسبلوطاتريس يعني تلقاو دوك الشركات المنجمية اللي تدير التصدير à compter de l'exercice au cours duquel la première opération d'exportation a été réalisée. يعني تلقاو دوك الشركات المنجمية اللي تدير التصدير فوقاش تيبدا لامبوزيسيون تتبدا من ليكزيرسيس الأول يعني من ليكزيرسيس كونطابل الأول اللي دارت فيه أول أوبيراسيون ديال التصدير ديال هاد هاد تلقاو يعني أبارتير من ليكزيرسيس الأول اللي دارت فيه عملية هاد لوبيراسيون ديال التصدير. راه داك ليكزارسيس تبدا لامبوزيسيون. تلقاو لي زونتربريز عاوتاني مينيير فوندون لور برودوي ا دي زونتربريز كي لي زيكسبورت ابخي لور فالوريزاسيون. تلقاو عاوتاني حتى ديك الشركات المنجمية اللي ما تديرش التصدير ولكن تتبيع هاد لي برودوي ديالها تتبيعهم لمن تتبيعهم لهادوك الشركات اللي هاد الشركات هادي نيت اللي تدير ليكسبورتاسيون بيان سور بعد ما تسبق ديك لا ماتيير بروميير هاديك هادوك المنتوجات المنجمية وتدير لهم واحد لا فالوريزاسيون تضيف لهم مجموعة ديال المنتوجات باش تولي ان برودوي فيني في التالي ولا تبقى ماتيير بروميير اللي غادي تكون هو برودوي فيني ولكن تتكون ماتيير بروميير لواحد السلسلة ديال الإنتاج واحد آخر. تلقاو عاوتاني لي زونتربريز اكسبورتاتريس دو بيان أو دو سيرفيس، يعني تلقاو عاوتاني حتى دوك الشركات اللي تدير التصدير ديال المنتوجات ولا ديال الخدمات ولكن ديال لي ميتونو يعني ديال المعادن لا. L'imposition autoprécitée s'applique également au chiffre d'affaires réalisé par les entreprises au titre de leur vente de produits aux entreprises installées dans les zones d'accélération industrielle. يعني هاد الشركات هادي فوقاش تكون امبوزي بيرمانون ريدوي فتدير التصدير ديال هاد المنتوجات والخدمات، يعني تبيع هاد المنتوجات والخدمات تصدرهم للخارج يعني الفونت تكون في الخارج. دابا فاش تكون هاد لا فونت داخل المغرب ولكن داخل المغرب ولكن في لي زون داكسيلاسيون اندستريال في هادوك المناطق الصناعية، هذاك لو شيفر دافير اللي حققاتو هاد الشركات هادو المصدرة في هادوك بعد ما باعت المنتوجات ديالها لهادوك الشركات اللي هما مانستالين في هادوك المناطق الصناعية، هذاك لو شيفر دافير راه تيكون خاضع لواحد الضريبة على الشركات اللي هو افيك ان طو اللي هو غيدوي، يعني واخا هاديك لا فونت دارت سور لو تيريتوار ماروكان ولكن راه دار فواحد المنطقة اللي هي معفية من الضرائب اللي عندها واحد المنطقة اللي هي بيان سور عندها واحد ناقصة الضريبة فيها ناقصة ولا معفية كاع، داكشي باش قلنا أن هذاك الشيفر دافير راه تيكون خاضع للضريبة على الشركات افيك ان طو غيدوي. دابا نتلقاو شنو نتلقاو لي بيرسون امبوزابل ولكن امبوزيسيون تومبورير أو تو ريدوي بوندون 5 ans، يعني تلقاو الشركات اللي هما خاضعين للضريبة على الشركات افيك ان طو ريدوي ولكن فقط لمدة 5 سنوات يعني بوندون 5 exercices يعني 5 سنوات بعد ما بدات هاد ال5 سنوات تيدخلوا لو طو اون فيغور يعني الطو العادي اللي خاضعين ليه جميع الشركات. تلقاو الشركات الحرفية، تلقاو لي زيتابليسمون بريفي دونسينمون أو دو فورماسيون بروفيسيونيل، يعني تلقاو هادوك المؤسسات ديال التعليم اللي هما المؤسسات ديال التعليم الخصوصي ولا ديال تدير التكوين المهني ماشي لو في بي بي تي ولكن المؤسسات ديال التكوين المهني اللي هما بريفي. تلقاو لي بروموتور ايموبيليي بيرسون مورال هادوك المنعشين العقاريين ولكن تيكونوا أشخاص معنويين ماشي ذاتيين معنويين. نشوفو دابا لي بيرسون اكزونيري دو لامبو سور لا سوسيتي توجور اكزونيراسيون تومبورير سوفي دو لامبوزيسيون بيرمانونت أو طو اون فيغور. دابا تنشوفو شنو هما هادوك لي بيرسون مورال اللي هما تتكون عندهم واحد ليكزونيراسيون واحد الإعفاء مؤقت ولكن من بعد هاداك الإعفاء المؤقت تتولي لامبوزيسيون بيرمانونت أو طو ريدوي، يعني إعفاء مؤقت واحد المدة ولكن من بعد تولي خاضعة للضريبة على الشركات بوغ توجور لواحد لو طو اللي هو اون فيغور يعني الطو متعارف عليه اللي خاضعين ليه الشركات دي كابيتال اللي خاضعين ليه لي زاسوسياسيون à but lucratif إلى آخره.
تلقاو لي titulaires des exploitations دي gisements دي hydrocarbures هادو سميتو الملاك ديال هاد لي gisements الملاك ديال الحقول ديال المحروقات bénéficient d'une exonération totale de l'impôt sur la société pendant une période de 10 ans. يعني هاد الملاك ديال هاد الحقول هادي تيستافدوا من واحد الإعفاء ضريبي اللي هو المدة ديالو اللي هو 10 سنوات، يعني 10 سنين هو معفي من الضريبة، ولكن بعد ما تنقضي هاد ال10 سنين بعد ما تنقضيو هاد هاد ال10 ديال لي زيكزارسيس تيولي امبوزي واحد لو طو اللي هو اون فيغور ولكن بوغ توجور. تلقاو لي سوسيتي اكسبلواتون لي سونتر دو جيستيون كونطابل اغريي، تلقاو حتى دوك الشركات ولا دوك المؤسسات اللي تدير ليكسبلوطاسيون ديال لي سونتر ديال جيستيون ديال الكونطابيلتي اغريي، بيان سور تيكونوا اغريي يعني معترف بهم من طرف الدوله، سون اكزونيري دو لامبو سور سوسيتي او تيتر دو لور اوبيراسيون بوندون اون بيريود دو 4 ans. يعني هادو السوسيتي هادو اللي تدير ليكسبلوطاسيون ديال هاد الجيستيون ديال هاد لي سونتر ديال هاد المراكز ديال لا كونطابيلتي راه تيكونوا اكزونيري، تيكونوا معفيين من الضريبه على الشركات بوندون 5 اكزرسيس يعني لمده 4 سنوات، يعني ومن بعد تيوليو خاضعين حتى هما لو طو اللي هو اون فيغور. تلقاو عاوتاني سوسيتي اندستريال يعني تلقاو الشركات الصناعيه حتى هما تيستافدوا من واحد ليكزونيراسيون توتال دو لامبو سور سوسيتي بوندون 5 بروميير اكزرسيس، يعني تيستافدوا الشركات الصناعيه تستافد من ديك التخفيض ولا تستافدوا من داك الاعفاء الضريبي التوتال بوندون 5 بروميير اكزرسيس، يعني فقط 5 سنين. 5 ديال لي زيكزارسيس تكون فيها الشركة معفية من الضريبة، ولكن من بعد راه تتولي خاضعة للطو اللي هو اون فيغور. تلقاو عاوتاني سوسيتي اكزارسون دي زاكتيفيتي ديكسترناليزاسيون ديال السيرفيس، تلقاو دوك الشركات اللي تيقطوا هاد لي سيرفيس اللي هما اكسترناليزي. شنو هي الاكسترناليزاسيون؟ نعطيكم مثلا واحد نعطيكم مثلا اكزومبل، مثلا تلقى واحد الشركة اللي هي اندستريال تدير لا فابريكاسيون ديال واحد لو برودوي اكس، يعني هذاك لو برودوي اكس باش انه يولي برودوي فيني اكس راه تيمر بواحد المجموعة ديال المراحل من لاشا ديالو في لا برودكسيون ديالو الى اخره، ولكن في لا فابريكاسيون ديالو في لا برودكسيون ديالو تنجيو واحد ليطاب هذاك لو برودوي هذا خاصو واحد لا مان دوفر اللي هي سبيسيفيك ولا واحد لا مان دوفر اللي هي سبيسياليزي، وخصو واحد المجموعة ديال الآلات ولا واحد الوسط اللي هو ولا واحد الوسط اللي خاصو يكون ملائم باش أننا ندير هذيك لوبيراسيون، يعني تنهزو حنا هذيك لوبيراسيون كاملة ولا هذاك البرودوي تنديرو ليكسترناليزاسيون ديالو، تنديوه لهاد الشركات اللي تدير ليكسترناليزاسيون وتدير هاد لوبيراسيون هذا. وهاد راه هي دخلت لكم ديفينيسيون هنايا، هو لو ترونسفير دو تو او بارتي دون فونكسيون دون اورغانيزاسيون بحال لونتربريز ولا ادمينستراسيون فيغ ان بارتنير اكسترن. يعني راه هذا ليكزومبل اللي عطيتكم ديال البرودوي راه نقدر ندير مثلا حتى ليكسترناليزاسيون ديال مثلا ديال الكارديناج ديال السيكوريتي ولا ديال الجارديناج، يعني الاهتمام بالمساحات الخضراء تكون في الشركات اكسيتيرا ديال الاكسترناليزاسيون. ولكن راه تو سو كي اكسترناليزي دو تاتر ميتريزي، ماشي اكسترناليزي مثلا الكونطابيلتي ديالو انا ما تنفهمش الكونطابيلتي لا، يعني راه تو سو كي اكسترناليزي دو تاتر ميتريزي. هاد الشركات هادو bénéficient de l'exonération totale de l'impôt sur les sociétés pendant 5 premiers exercices. يعني هاد الشركات هادي ولا هاد الأشخاص المعنويين تيستافدوا من واحد الإعفاء ضريبي اللي هو المدة ديالو 5 سنين، ولكن من بعد فاش تسالى ديك ال5 سنين راه تيوليو خاضعين للضريبة على الشركات avec un taux اللي هو bien sûr تيكون en vigueur. بهذا الشيء نكونوا وصلنا لنهاية ديال الفيديو، كيوعدتكم في النهاية ديال كل فيديو إن شاء الله غادي نحاول نخلي لكم واحد النصيحة أعتذر، واحد النصيحة اللي غادي تفيدكم في حياتكم اليومية ولا تفيدكم إن شاء الله في حياتكم المهنية. ونصيحة اليوم هي أنك خصك تكون إنسان إيجابي، يعني إيجابي يعني بلوس خصك تكون ديما إيجابي. علاش؟ كيفاش أنك تكون إنسان إيجابي؟ ما خصكش تفكر في الإخفاقات ديال الماضي، يعني كاع داكشي اللي داز في الماضي ديالك كان سلبي ما تحاولش تفكر فيه لحقاش ما غتغيروش، يعني بلا ما تبقى تفكر في داكشي اللي هو سلبي اللي فات في الماضي كنقولوا اللي فات مات. يعني فكر في دابا فكر في الوقت اللي انت عايش فيها كيفاش انك تصنع المستقبل ديالك، وما تفكرش عاوتاني بزاف في المستقبل لحقاش الا بقيتي تفكر مزيان وتتعمق فيه راه تقدر تصاب بالشلل وبالاحباط. يعني عيش اللحظه ديالك، خطط للمستقبل ديالك من الوقت اللي تتعيش فيه انت ونسى عليك الماضي، لحقاش راك باليوم تتحاول تصنع المستقبل ديالك والغد ديالك. ركز فقط على اللحظه الحاليه، ثق بنفسك وثق بالنفس ديالك والقدرات ديالك، حافظ على المظهر ديالك الخارجي، وتلبس مزيان بحال دابا الناس ديال اللي في بي راه كاين اللي تيفرضوا عليهم يكونوا بيان ابيي. بالنسبه للناس اللي دايرين السياحه راه كي تشوفوا القديم عندهم اليونيفورم كومبلي لابس مزيان. علاش؟ لحقاش راه تيوجدوهم باش يكونوا انسان غير هذاك انك تعتاد على هذيك اللبسه راه تتبقى بعدا انسان ايجابي.
لحقاش راه واحد النهار غادي تخرج للحياة المهنية ديالك، راه تولي مُجبر عليك تلبس داك اللباس، يعني راه ما عندكش شي لباس آخر. عاوتاني خصك شنو خصك دير واحد تخمّل شوية عقلك كاع دوك الأفكار اللي فيه سلبيين، حاول طردهم، حاول تحيدهم، حاول متبقاش تفكّر فيهم باش تعوّضهم بأفكار اللي هي إيجابية إن شاء الله، وما تتكاسلش، ممنوع التكاسل، ما كاينش التكاسل، وما تخليش الخدمة ديال اليوم لغدا لحقاش راه لا تؤجل عمل اليوم للغد فللغد عمل آخر، يعني راه كل proverb ولا كل مثال تقال راه فعلًا راه كان عنده واحد النتيجة، وما تستسلمش، ما كاينش الاستسلام. كي تنقولوا حنايا بالدارجة راه الضربة اللي جات في الظهر وما تتهرسوش راه تتقويه، يعني هذوك الإحباطات والفشل الماضي ديالك حاول هو اللي يقويك، حاول هو اللي يدفعك بك للأمام باش ما تستسلمش، حاول تعوّد نفسك على التصرفات الإيجابية، علاش؟ باش يولي التفكير ديالك حتى هو إيجابي، يعني كيما تتخدم كيما تقول بالأفهم ديالك، إلا قلتي مثلًا غير السلام عليكم ولا تبسمتي في وجه الصديق ديالك ولا الأخ ديالك إلى آخره، هنا راك تعوّد النفس ديالك، تعوّد الجسم ديالك على ما هو إيجابي، يعني غتولي نتا تعيش إيجابي في الحياة ديالك. نقطة مهمة اللي هي le plus important هُما دوك الأشخاص السلبيين أو المتشائمين، هادو ما نقولكش ما تصادقش معاهم، ما تصاحبش معاهم ولا ما تمشيش معاهم، لا، حتى هادو راه جزء منا، حتى هُما راه عايشين معانا في المجتمع، وراهم الإنسان حجر وطوب كي تنقولوا، ما عندك ما دير هادو خصك تعرف كيفاش تعيش معاهم، حاول تجبدهم من عندك، كون نتا إيجابي، كون نتا هو القطب الموجب، حاول تجبدهم من عندك، حاول تصلحهم، حاول تأثّر فيهم نتايا بما هو إيجابي، حاول تصلح الأفكار ديالهم، يقدر يكون هُما عندهم فقط غير فشل في حاجة، يقدروا يكونوا فقط محتاجين اللي تصنت ليهم، حاول تواسيهم، حاول تعرف شنو عندهم في راسهم، شنو تيدور في الدماغ ديالهم، حاول تصلح ديك الأفكار السلبية، وهاكا إلا كنا في واحد القسم كاملين طلاب، إلا كنا طلبة ولا كنا دي stagiaires يعني متدربين كاملين عندنا group إيجابي، راه الحمد لله غادي تعمل منفعة على الجميع، يعني غادي نوليو تعيشوا في واحد المحيط اللي هو إيجابي، تتولي l'information تتسيركيلي مزيان، يعني ما تيبقاش بنادم محتكر l'information تعطوا l'information بيناتنا، علاش؟ لحقاش خلقنا بيناتنا واحد الكلمة، خلقنا واحد الجو اللي هو إيجابي. يعني كل واحد تيسند الظهر ديالو للأخ ديالو ولا للصديق ديالو ولا الرفيق ديالو إلى آخره. وإلا قلت لكم إلا قلنا هادشي كامل باش أننا نخلقوا واحد المجتمع بيان سور اللي هو إيجابي. وبهاد النصيحة ديال اليوم ديال أنك خاصك تكون إنسان إيجابي وصلنا للنهاية ديال الفيديو. الفيديو الجاي إن شاء الله غادي يكون فيديو رقم 3، غادي يكون إن شاء الله غادي نترطاو فيه لي برودوي، يعني شنو هما هادوك لي زوبيراسيون اللي تنديروهم لي برودوي، غادي نشوفو شنو هما لي برودوي امبوزابل، شنو هما لي برودوي نون امبوزابل، كيفاش ان برودوي نعرفو واش امبوزابل ولا ماشي امبوزابل إكسيتيرا إن شاء الله. بهاد النصيحة وبهاد البريزونطاسيون ديال الفيديو رقم 3 وصلنا لنهاية ديال الحلقة ديال اليوم، كنتمنى من الله أنكم تكونوا استفدتوا معنا، ولا ما عرفتيش شي حاجة ولا ما فهمتيش شي حاجة خليها لي في كومونتير إن شاء الله، وبإذن الله إن شاء الله فاش نقراها إن شاء الله غادي نحاول نجاوبوا عليها إن شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.